احسن. اييه. qualité مزيانه. الثمن هادو كاينين 17، كاينه 25. هذه 17 درهم، 25. شحال فيها هذه من pièce؟ 12، زينة كتكون فيها 12، وكاينه عاوتاني اللي ارخص من هذه. دابا داكشي كيمشي على حسب ال qualité. على حسب، شوفوا على حسب ال qualité، على حسب العدد. هادو ديال les tailles راه معروفة. هذا راه معروف كيكون فيه les tailles من L حتى ل 3. دراهم. وانا ديما عندي واحد الحاجة. 8 دراهم هذا. 8 دراهم، ولكن كيبقى على حسب العدد، فهمتي؟ يعني الا بغى شي واحد شي quantité كبيرة طبيعة الحال راه غادي كتنقص. quantité عاوتاني كتكون على حسب العدد. يعني ال caleçon هذا قطن 100%. ها هو، هادو كاملين مخدومين بطريقة احترافية، ماشي خدمة العادية. هذا قطن، هذا ما ملاقيش من الجناب. ما شوفوا الخياطة ديالو قطن 100%، فهمتي؟ هذا لا يناقش. حتى لاستيك ماشي لاستيك ديال السوق، داكشي كتكون شوية سواقيه، لا لاستيك professionnel، شي حاجة اللي. والثمن ديالو هذا خويا؟ هذا تا هو 8 دراهم، حاجة مزيانه الناس اللي كيبغيو القطن. Qualité مزيانه، قطن 100%. هذا موديل ديالنا، ماركة ديالنا، شي قطن 100%، فيه 3 XL وفيه ال XL. هذا راه qualité مزيانه، 12 درهم، 15 درهم. اللي بغى اي سميتو، اي عدد، اي quantité راه كتوجدها ليه. نوجدوها ليه في اقرب وقت. عنده شي موديل بغا نخدموه ليه، بغا خدمة عادية، بغا خدمة moyenne، بغا ال top. يعني حتى اللي بغا تخدم ليه شي حاجة ديالو هو بسميتو هذه، مرحبا به. ماركة ديالو حتى هي نخدموها ليه. مرحبا.